من النهاردة هنستغنى عن كل التوابل اللي عندنا في البيت، وهنلاقيها كلها محطوطة في الكيس ده. الكيس ده محطوط فيه توابل رهيبة، وتنفع للكفتة، تنفع للحواوشي، تنفع بصوا جميع انواع الحاجات اللي بتتبلوها كده. عايزه اقول لكم جميله جدا، هي منتجات كنور حلوه جدا. الكيس ده ب17 جنيه. ده اسمه يعني تتبيله للكفته يعني، والحاجات دي ده ب17 جنيه. مش هتحتاجي تحطي اي حاجه تاني غيره هو والبصله بس. هنفضي بقى هنا المحتويات بتاعه الكيس ده زي ما احنا شايفين كده. نحط عليها كوبايه ميه من الحنفيه عادي، ونقلبها كده بقى بالشكل ده. هتتكون معانا زي العجينه كده بالظبط. عايزه اقول لكم يا جماعه تحفه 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 يعني، مديه الكفته طعم رهيب. هنحط بقى هنا بصلتين كده متوسطين، نفرمهم كده في الكبه زي ما احنا شايفين كده. وادي هنا الكيس اللي انا حطيته بتاع التوابل ده، بعمل معانا زي العجينه كده بالظبط. حلو جدا يعني بجد، يعني ربنا يبارك اللي قالت لي على الوصفه دي. تحفه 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 يعني. هنا كده هصفي البصلتين من الميه بتاعتهم بالشكل اللي احنا شايفينه ده كده. خلاص كده هفضيهم بقى في بوله كده او طبق صغنن بس كده. يعني عايزه اقول لكم جربوها يا جماعه مش هتندموا. حلوه قوي يعني، هتستغني عن كل جميع انواع الطرق بتاعه الكفته يعني. بس كده حطينا البصلتين هنا في بوله كده، حطينا عليها الخليط بتاع الكنور، العجينه يعني اللي عامله زي العجينه يا جماعه تحفه. حطينا هنا نص كيلو من اللحمه المفرومه. لو عايزه تعملي ربع كيلو حطي نص كوبايه ميه، وحطي بصلايه. يعني لو عايزه تعملي ربع مفروم بس يعني. وطبعا الوصفه مكتوبه على الطريقه مكتوبه على الكيس. دمجنا كل الحاجات دي مع بعضها كده، وبعد كده جبت صينيه دهنتها بالسمنه او بالزيت زي ما انت حابه يعني بالشكل ده كده. وابتدي بقى ان انا اصبعها بقى على معلقه، على مقوار، على شوكه، على زي اللي عندك يعني زي ما تحبي. حطيت هنا على ميه البصل، حطيت هنا معلقه سكر صغيره، قلبتها كده عشان تكرمل معايا الكفته بتاعتي. بصوا بقى هنا بصبعها ازاي كده. بصبع الصباع تخين كده، مش يعني مش رفيع كده، عشان يبقى مدملك معانا كده وحلو. تمام. وبعد ما هصبعها بقى كده، ان انا هبقى طبعا مسخنه الفرن يعني قبل ما اصبعها مسخنه الفرن عشان خاطر لما اخلص الكميه بتاعتي هروح مدخلها الفرن على طول. طبعا تقدري تستغني عن المعلقه والحاجات دي خالص، وتقدري تصبعيها كده عادي دايركت كده من ايدك للصينيه على طول. زي ما هنشوف دلوقتي كده. جربوها يا جماعه بجد والله رهيبه، والطعم حكايه. مش محتاجه حتى تحطي ملح، يعني انت تحطي الكيس ده على اللحمه المفرومه والبصله وشكرا. ولا ملح بقى، ولا ولا توابل، ولا اي حاجه. صبعت بقى كل الكميه كده، وبعد كده هدخلها في الفرن 10 دقايق من تحت، وبعد كده ارفعها من فوق لحد ما تاخد معانا اللون ده والشكل الحلو القمر قمر ده. بس كده. طبعا انا عملت معاها شويه رز بسمتي بقى كده، وتحفه بقى، كان حكايه يعني. جربوها مش هتندموا. وعايزه اقول لكم تقولي رايكم بقى في الكومنتات بجد بجد، لانها تعجبكم جدا. يعني الكيس ده ب17 جنيه، هتلاقوه عندي اي عطار طبعا. حلو قوي. اسمه كيس توابل لحمه مفرومه، حلو جدا. بس كده. وشايفين الكفته بقى شكلها عامل ازاي؟ طعمها خطير يا جماعه، مش قادره اتكلم كده عن جمالها. يعني لو طول اصور لكم الطعم بتاعها اصوره لكم. بس كده. اتمنى بقى تجربوها وتقولوا لي رايكم، واشوفكم في وصفه جديده، واقول لكم باي باي. السلام عليكم.